Salam alaikum. مرحبا بكم معنا في لو تيست ديال لو لوجيسيال ماكيس بولانجيري باتيسري. دونك هذا اللوجيسيال معمول لي بولانجيري باتيسري اللي تيبغيو يخدموا بطريقه رابيد من ناحيه تيكونوا دي تيرمينال بوين دو فونت بحال هادو سو فورم دو تابلت. تيكونوا هاد لي تابلت دونك من فوق الثلاجات ديال الكاطو ولا حداهم. تكون لا كيس برينسيبال هنا فين تيخلص لو كليون فاش يكون خارج دونك سميتو من لا بولانجيري. دونك فهاد الاكزامبل هذا ديالنا درنا جوج دو تيرمينال بوين دو فونت و اون كيس برينسيبال على بركه الله. دونك انا غادي ندير لكم ان تيست باش تشوفوا كيفاش تدوز لا كوموند مع لي فوندوز. دونك كما تلاحظوا chaque vendeuse يكون عندها واحد لو سيستيم دو كلي. كل فوندوز يكون عندها كلي. حيت دابا هاد اللوجيسيال هاد الانستالاسيون معموله باش تتسرب لنا لي كوموند من ناحيه رمضان فاش تكون عندنا لا بولانجيري عامره بزاف. خص لا فوندوز دوز لا كوموند بواحد الطريقه اللي هي خفيفه. الوغ اول حاجه الانترفاس هي تجي تدوز لا كلي ديالها تتكونيكتا. فاش تتكونيكتا لا فوندوز دونك شاك فوندوز عندها اون كلي بحال هادي باش ني تعمر شي فوندوز دوز كوموند عند سميت واحده اخرى وتتبقى لا تراسابيليتي ديال ديك لا فوندوز باش حتى الا كان شي ريكلاماسيون ديال شي كليون تنعرفوا فوق التيكي شكون اللي دوز ديك لا كوموند. الوغ واش تهلينا في ديك الكليون ولا ما تهليناش فيه. دونك لا فوندوز مور ما تدوز لا كلي كي تلاحظوا معايا تيخرج واحد لانديكاتور تيقول لنا هذاك لانديكاتور دوز لا كارت كليون. دونك شاك كليون غادي تكون عنده تنعطيو له واحد لا كارت بحال هادي تيكون فيها هنايا اللوغو ديالكم وهنا تيكون واحد لو بوتي ميساج تيقول لك ميرسي دو بريزونتي سيت كارت ا لا كيس. شنو معمول صافي دير اي حاجه دابا دوزناها في لا كيس في هذا التيرمينال بوين دو فونت فاش غادي نجيو لا كيس هنا غادي نلقاوها على بركه الله. دونك انا هذا لو كليون هذا وقف عليا خديت اون كارت تاخذها من جيبها ولا تكونوا محطوطين فوق حدا لو تيرمينال بوين دو فونت في ان بوتي باك تدوز لا كارت. فاش تدوز لا كارت يمكن لا تدوز لا كوموند. دونك انا هنا باغ اكزومبل غادي ندوز باغ اكزومبل ندوزو دو بتي بان فوالا بلس ان ميني كرواسون. دونك هنا تيتقيدوا دونك دو بتي بان فوالا deux petits pains chocolat complet et un mini croissant. On a dit le total. T'as validé. Faut valider automatiquement. Donc, t'as la caisse. Faut la caisse. Le client a été de la carte. Faut le client a été de la carte. Tu me un autre stand. Donc, on a tableau بحال هذا ثلاجة أخرى ديال بنت وحدة أخرى واقفة تما. دونك تيمشي لان اوتر ستوند يمكن له يشري غيون شوكولاتري ولا شي حاجه اخرى يبغي يزيد شي حاجه بديك لاكارت. دونك لاكارت مازال عنده بلا بروميير كوموند اللي خدا. دونك شنو تنديرو تدوز تيوقف على دونك لا فوندوز الثانيه دونك تدوز لا كلي ديالها تعطيها لاكارت تيقول لها عافاك بغيت نزيد واحد 2 كيلو دو شوكولا ولا شي حاجه. دونك تدوز لاكارت ديالو اوتوماتيكمون تيخرج شنو خدا في لوتر ستوند. دونك هو هنا بغا ياخد ديزون لي بوتي فور فوالا في لي بوتي فور بغا ياخد البلدي او كيلو. دونك غادي ياخد 500 غرام د البلدي او كيلو. دونك هنايا بلدي او كيلو 500 غرام 500 غرام فوا فوالا دونك هو 500 غرام. دونك البلدي او كيلو ب 160 درهم 500 غرام جاتني ب 80 درهم اي الفاليد فوالا. دونك فاش الا فاليدي لو كليون تياخد لا كارت ديالو. دابا في هاد لا كارت هادي عندي مسجل ديكشي اللي شريت من لو غيون الاولاني من الثلاجه الاولى فين كانت لا فوندوز الاولانيه سيتادير خديت لا فينوازري دي بتي بان وخديت من لا فوندوز الثانيه في لو غيون غاتو خديت نص كيلو ديال البلدي. دونك السيد غادي يمشي هو والسلعه ديالو بلا كارت فين غادي يمشي غادي يوقف على لا كيسيير. لا كيسيير شنو تدير المهمه ديالها. دونك لا كيسيير حتى هي عندها بيان سور لا كلي ديالها. دونك فاش دوز لا كلي
automatiquement le client يعطيها la clé فاش تدوز la clé تيخرج لنا داكشي اللي خدا donc deux petits pains chocolat un mini croissant fourré وun نص كيلو ديال البلدي ça lui fait 89 dirhams صافي elle paye donc بهذه الطريقه تنمشي beaucoup plus rapidement حيت ندوز لا كارت ديالو اوتوماتيكمون تيخرج لي لو توتال ديالو تنبرك لا فوندوس تتبرك هي على باي دونك هنايا عطاني 200 درهم خصني نرجع له 111 درهم خلصني اسبيس جو فاليد فوالا لو تيكي خرج 89 درهم 2 mini chocolat etc. Voilà. هذا دونك ان تيست درناه رابيدمون ديال système de caisse pour boulangerie pâtisserie.